الحمد لله رب العالمين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربه بين يدي الساعة هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، الإيمان بالقدر خيره وشره من أركان الإيمان وأصول الدين، وقد دلت على ذلك آيات من القرآن الكريم وأحاديث صحيحة مستفيضة بل متواترة عن الرسول الأمين عليه من ربه أفضل الصلاة والتسليم. منها ما قاله صلى الله عليه وسلم: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. رواه مسلم رحمه الله. وقد ورد الوعيد الشديد في إنكار القدر، وأن إنكاره كفر مخرج عن الملة، وجاءت أحاديث كثيرة في ذم القدرية وأنهم مجوس هذه الأمة. فعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما مرفوعا: القدرية مجوس هذه الأمة، وإن مرضوا فلا تعودوهم، وإن ماتوا فلا تشهدوهم. وروي من حديث حذيفة بن اليمان رضي الله تعالى عنه: لكل أمة مجوس، ومجوس هذه الأمة الذين يقولون لا قدر. وقد ضل في القدر طائفتان: الأولى الجبرية الذين قالوا إن العبد مجبر على عمله وليس له فيه إرادة ولا قدرة. الثانية القدرية الذين قالوا إن العبد مستقل بعمله في الإرادة والقدرة وليس بمشيئة الله تعالى وقدرته فيه أثر. والرد على الطائفة الأولى الجبرية بالشرع والواقع. أما الشرع فإن الله تعالى أثبت للعبد إرادة ومشيئة وأضاف العمل إليه. قال الله تعالى: منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. وأما الواقع فإن كل إنسان يعمل الفرق بين أفعاله الاختيارية التي يفعلها بإرادته كالأكل والشرب والبيع والشراء، وبين ما يقع عليه بغير إرادته كالارتعاش من الحمى والسقوط من السطح، فهو في الأول فاعل مختار بإرادته من غير جبر، وفي الثاني غير مختار ولا مريد لما وقع عليه. والرد على الطائفة الثانية القدرية بالشرع والعقل. أما الشرع فإن الله تعالى خالق كل شيء، وكل شيء كائن بمشيئته. وقد بين الله تعالى في كتابه أن أفعال العباد تقع بمشيئته، فقال تعالى: ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. وقال تعالى: ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وأما العقل فإن الكون كله مملوك لله تعالى، والإنسان من هذا الكون فهو مملوك لله، ولا يمكن للمملوك أن يتصرف في ملك المالك إلا بإذنه ومشيئته. فلا يتم إيمان العبد حتى يؤمن بالقضاء والقدر بمعنى التصديق الجازم بأن كل ما يقع من الخير والشر فهو بقضاء الله وقدره، وأن جميع ما يجري في الآفاق والأنفس من خير أو شر فهو مقدر من الله ومكتوب
قبل خلق الخليقة، وكل شيء بإرادة الله تعالى، ولا يخرج عن مشيئته في الأرض ولا في السماء. بارك الله لنا ولكم في الكتاب والسنة، ونفعني وإياكم بما فيهما من الآي والذكر والحكمة، فأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.